انا مرتي. رجعوا مثل ما كان لا، ولكن ممكن رجعوا احسن، لانه دائما بضلك في تفاصيل صغيره بتحبها، مثل ما قلت لك انه انا بحب الاشياء الشرحه. حيرجع احسن من مكان، اكيد حيرجع احسن من مكان. ولكن مش هون الموضوع هو بالاراده بشكل عام، انك انت كجنوبي رجعت وبقيت بارضك وصمدت. انا قادر اسافر، قادر اروح على اي دوله بالعالم واعيش برا، ولكن انا مصر ضلني هون، مصر ضلني بهالبلد، مصر ضلني اشتغل واعمل لحتى ابني وابن ابني يضلوا موجود فيها، لحتى نحن هذا البلد هذا بلدنا.